السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا كوند ليفر اللي كيجي مورا الجورنال، ومورا كوند ليفر كيجي لا بالونس صافي. الجورنال غنبداو من الكوند ليفر. شنو هو لو كوند ليفر؟ شنو هو كيفاش كيتعامل الكوند ليفر؟ كوند ليفر est un document où sont reportées toutes les écritures du journal dans des comptes. قالك يعني est un document où sont reportées toutes les écritures، يعني كتعمل جميع لي زيكريتور اللي كيكونوا في الجورنال كتعملهم في لو كونت، يعني دي كونت، يعني sont reportées de toutes les écritures d'un journal dans du compte، يعني كونتيماتيك، يعني عامل فحال هيدا، يعني كونتيماتيك كتعملو هنايا. ديك الساعه كتعمل لي موفمون اللي هما هادو لي موفمون، ديك الساعه كتعمل لي سولت ولا سولت دي كريديتور ولا سولت ديبيتور صافي. هاد كروند ليفر نعملو واحد ليكزيرسيس هذاك اللي عملنا في الجورنال حلقه 6، اللي عملنا الجورنال الحلقه 6 هو هذاك اللي نعملو ليكزومبل نفسه، وهذا اللي عملنا في الجورنال صافي. ليكزيرسيس ديال اللي عملنا قبل هاد الفيديو صافي. المهم عندنا هاد الكونت ليفو، انا ما كيكون بالترتيب ياك، كيكون هنايا مثلا كنبداو من باسيف، كنبداو لي كونت باسيف ياك، كنبداو من لي كونت باسيف، ملي كنساليو من باسيف كنجيو من كريدي، يعني لا كنشوفو لاكتيف صافي. كيبداو من باسيف عاد لاكتيف. انا غير خربقتو هنايا باش نتفاهمو صافي. هنايا عندنا لاشا، بدينا من لاشا ياك، اشا دو مارشونديز وفورنيسور ياك، هذا عملنا في الجورنال. حيت ملي شنو هو الكونت ليفر؟ يعني كونت ليفر كنجيبوه من كونتيماتيك، كنجيبوه من هنا صافي، واش كريدي ولا كريدي صافي. هنايا عندنا اشا دو مارشونديز بحال هيدا، اشا دو مارشونديز، وهذا كنعملو هنايا النيميرو دو كوم دو شا دو مارشونديز ولا النيميرو دو كوم دو اي حاجه كنعملوها هنايا صافي. ولكن كنعملو هنايا ديبي كريدي، وهنايا صافي. هنايا اشا دو مارشونديز ياك، عندنا اشا دو مارشونديز، يعني اشا دو مارشونديز يعني ديبي، كيمشي ديبي لا كلاس 6، يعني الديبي شنو هو؟ عندنا هنايا ب 9000 درهم، يعني كتمشي الديبي. هنايا ما عندناش اشا دو مارشونديز صافي، ما عندناش شي اشا هنايا في لي زيكريتور دو جورنال، عندنا واحده هنايا هي هنايا صافي. يعني كنشدو لو كونسوماتير وكنعملو سون ديبيتور 9000 درهم، يعني ناقص صافي. يعني ملي كتكون هنايا كتكون سول ديبيتور، يعني ملي كتكون هنايا كتكون بالعكس سول كريديتور صافي. وعندنا فورنيسور، اللي عندنا فورنيسور 4411 وهذا 4411 فورنيسور. عندنا هنايا كريدي، فورنيسور كيكون في كريدي، اذا كنتمشي لكريدي ديريكت، وانا كنعملو سولد كريديتور ديال هاد 9000 صافي. في الاخر شنو عندنا اخر؟ عندنا هنايا ريمونيراسيون بيرسونيل، عندنا ريمونيراسيون بيرسونيل يعني هو 61351 كيكون في الشارج، يعني ديبي 10000 درهم. غنمشيو هنايا ريمونيراسيون بيرسونيل اوكازيونيل 61351، هاي كيكون في الديبي، هذا حيت الشارج حيت كيكون لا كلاس 6 كيكون في الديبي دائما، غيكون في الديبي. وهنايا السول ديبيتور 10000 درهم. هنايا زيد شنو عندنا هنايا؟ لا بونك وهذا لا بونك 51 يكون لهم دوكم ديالو. شنو عندنا هنايا؟ سول ديبيت ريمونيراسيون بيرسونيل 10000 درهم، ياك كانت في كريدي، هي في كريدي غتمشي لكريدي، هي 10000 درهم. علاش كان لا بونك دائما خصها تكون بزاف، يعني كتكون بزاف ديال لي زوبيراسيون، يعني ماشي بحال لاشا دو مارشونديز، حتى لاشا دو مارشونديز، ولكن لا بونك ولا كيس كيكونوا بزاف، يعني كيكونوا بزاف ديال لي زيبيراسيون، يعني تخليهم بلاصه باش تعمل لي زيكريتور اغي صافي. هادي ديال ريمونيراسيون بيرسونيل صافي، هي هادي صافي. عندنا هنايا لا بونك، هي لا بونك وكليون. لا بونك 51 كيكون في الكريدي، كان هنايا اللي عندنا لي زيباسيون في في الديبي، وكليون في كريدي صافي. هي 25000 ديال كليون، لا بونك كانت في الديبي، هي عملنا هنايا. ونمشيو كليون هي في كريدي، يعني هنايا لا بونك في الديبي وكليون في كريدي. هادي كليون صافي، ما عندناش لي زيبيراسيون تما، يعني نعملو سولد كريديتور 25000 درهم صافي. شنو عندنا اخر هنايا؟ عندنا لا بونك اخر، لا بونك
وفون دو مارشانديز. عندنا لا بنك 17500 درهم، وفون دو مارشانديز 17500 درهم. غنمشيو لا بنك في كريدي. اللي في الديبي عندنا، حيت عندنا فونت كتمشي كريدي، عندنا 17500 درهم. ونمشيو فون دو مارشانديز كريدي، هنايا الديبي دو لا بنك، وهنايا كريدي ديال فون دو مارشانديز 17500 درهم. ما عندناش لا فونت لي زيبيراسيون، يعني نسدو يعني صود دو كريديتور 17500 درهم. شنو عندنا اخر؟ عندنا ماتريال دو ترونسبور ولاكيس 8300 درهم. ماتريال دو ترونسبور لا كلاس دو يعني الديبي، لاكيس يعني كنقول لك كيمشي مع على حساب لي زيبيراسيون. ماتريال دو ترونسبور 23 40 ديبي حيت 8300 درهم. ما عندناش لي زوبيراسيون اخرين، نشدو صرو ديبيتور 800 و 300 درهم. شنو عندنا هنايا؟ لاكيس ديال 8300 درهم، هي ديال ماتريال دو ترونسبور. صافي، هنايا كان في الديبي، وهنايا كيكون في كريدي. شنو عندنا اخر في الاخر؟ عندنا لاكيس في الديبي، وعندنا برودوي دو سيسيون موبيليزاسيون كوربوريل كريدي، هذا 75 13 كيكون في الديبي لا كلاس 7 لا كريدي. ولا كيس كيكون دائما كيمشيو على حساب زيبيراسيون، واش لاشا ولا لا فونت. صافي، هنايا عندنا لا كيس يكون في الديبي 10000 درهم، حيت عندنا هنايا برودوي دو سيسيون كريدي، يعني لا كيس تمشي الديبي، الديبي ولا برودوي دو سيسيون دي موبيليزاسيون كوربوريل يكون في كريدي. ما عندناش هادي، نشدو صود كريديتو. دابا نمشيو لاكيس. عندنا جوج هنايا، ياك نحسبو نعملو 10000 ناقص 8300 درهم، يعني 10000 درهم. هنايا بزاف، ياك يعني هنايا اللي قل شويه ديال ما كاينش الفلوس بزاف، يعني هنايا بزاف الفلوس، يعني نعملو صافي نعملو 10000 درهم ناقص، ولا نعملو 8800 درهم ناقص 10000 درهم، يعني ناقص 1700 درهم، يعني صول ديبيتور. صافي، ونمشيو لا بنك عاود، ونمشيو 25000 درهم زائد 17500 درهم ناقص 10000 درهم، يعني 32500 درهم دي صول ديبيتور. صافي، كنتمناو تفهموا ان شاء الله. لو كونت ليفر يعني كيتسماو او كونت ليفر او كونتيماتيك، كيتسماو كونتيماتيك، حتى عندنا لفظ اخر يعني كيتسمى كونتيماتيك. سهل بزاف، ما كاينش شي حاجه، يعني لو بيلون، يعني اول حاجه كتعمل لو بيلون من تما كتمشيو. شوف، اول حاجه كتبدا من لو بيلون، ياك الكونطابيليتي جينيرال، كتمشي للسي بي سي كتمشي اني اخر جورنال كتمشي لهاد كونتيماتيك غوند ليفر. من غوند ليفر كتمشيو لا بالونس، يعني من لا بالونس كتعملوا واحد غوند ليفر، واحد بيلون كلوتور، يعني بيلون فينال. صافي، يعني كتمشيو بالترتيب. صافي، يعني هاد كونطابيليتي جينيرال، بيلون سي بي سي، جورنال غوند ليفر لا بالونس، غير كتهز واش ديبي كتمشي للديبي، هنا كريدي كتمشي دير كريدي. اي حاجه مثلا في بيلون كاين اكتيف وكاين باسيف، كاين اكتيف هو الديبي، وكاين باسيف هو كريدي. هنايا عاود، هنايا الديبي وكريدي باينين، هاد الجهه كيكون في دائما كيكون في الاكتيف، وهاد الجهه كيكون في باسيف. ما كاين حتى شي حاجه، يعني شي حاجه صعيبه. كنتمنوا تفهموا، واذا كان عندكم شي اسئله قولوا لي في كومنتير ونجاوبكم ان شاء الله.